السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ مرحبا بكم معايا في جولة جديدة من كارفور، نشوفوا الجديد في العروض والتخفيضات. ولا كنتو اول مرة كتكتشفوا القناة ديالي وكتستافدوا منها شي حاجة، نتمنى تابوناو معايا فيها وتلايكيو الفيديو باش تقترح على الناس اخرين. واولا غادي نبداو بهاد المقيلات. هنا جوج مقيلات، وحده كبيرة وحده متوسطه، ب 80 درهم، هادو دايرين فيهم تخفيض. كنلقاو كذلك هاد البرقان ديال اتاي ديال القهوة، والغلاقه ديالهم من الخشب ديال البامبو ب 80 درهم، انيقين في الشكل ديالهم. كاين كذلك هاد الكيسان ديال الماء، باكية فيها 6 ب 22 درهم. كنلقاو هاد الزليفات ديال الزاج، باكية فيها 6 ومعاهم واحد ال saladier ب 80 درهم، والزاج ديالهم ثقيل والتشكيل ديالهم زويون وانيق. كاينين هاد الكيسان ديال اتاي حتى هما داروا فيهم تخفيض ب 30 درهم، باكية فيها 6 وفيها بزاف ديال الالوان وبالذهبي. وكاين ايضا هاد الشكل عاوتاني، هادو مختلفين على الاولين. هاد الطبيصلات داروا فيهم تخفيض ب 19 درهم، وفيهم بزاف ديال الزواقات كيف ما غادي تشوفوا معايا. كنحاول نصور لكم غير المنتوجات اللي فيهم التخفيض، خاصة ملي كتشوفوا ديك التيكيته الحمراء يعني راه ناقصين فيهم في الثمن. ولا وصلتوا معايا حتى لهنا نتمنى ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. كاين هاد الشكل عاوتاني وهاد الزواقه، وهادو نفس الاحجام كلهم ب 19 درهم. تشكيله كثيرة من هاد الطبيصلات. كاين هادو عاوتاني مختلفين تماما، هادو ب 34 درهم، مختلفين في الزواقه وكذلك في الحجم ديالهم. كاين هادو حتى هما زويونين ب 47 درهم، هادو صراحة عا ديال شي فاكهة هكا ديال الحلوة، فيهم الزخرفه المغربية وراه شوية كبار، هادو ب 47 درهم. وكاينين عاوتاني حتى هادو ب 54. كاين هاد الكويسات هادو ب5 دراهم. صراحة كاين ما يتخاد من كارفور. هاد الترموسات ب 99 درهم، la marque ديال لاماكوم. البلاطويات ديال الخشب بامبو ب 99 درهم. كاينين هاد القريعات ديال العطريه 12 قرعه، 6 الفوق و 6 لتحت ب 109 درهم، حتى هما داروا فيهم تخفيض. هنا بنتي كتحاول تدور لكم باش تشوفوهم، حتى هي زعما راه معاوناني. وكاين هاد الفازة صغيرة ب5 دراهم، ديري فيها الورد، ديري فيها الشيتات في الحمام. كوكوت 5 يترو ديال الالومنيوم ومعاها الشبكة ديالها ب 220 درهم. هاد المنظمات ديال الثلاجة فيهم بزاف ديال الاحجام وراه دايرين فيهم liquidation. هذا شوية كبير ب 28 درهم، وكاين ما صغر منه ب 19. وهانتوما تشوفوا معايا راه دايرين فيهم كما قلت لكم liquidation، زعما السلعة اللي بقات ليهم تيخرجوها وتينقصوا فيها في الثمن باش تباع. فيهم بزاف ديال الاحجام وصراحة زويونين هكا الخضرة ال dessert في الثلاجة، حتى هما انيقين في الشكل ديالهم. كيف ما كتشوفوا راه كاينين بزاف. هاد الكويسات او القريعات ديال ديال الوليدات 12 درهم، دير فيهم عصير، دير فيهم الحليب الوليدات هكا بال paille ديالهم. حاطين بزاف ديال الاشكال. كاين كذلك هادو عاوتاني شوية كبار وداروا لهم 11 درهم، وفيهم الصفار فيهم الليموني. وكاينين ما صغر منهم وفيهم دوك الرسوم ب7 دراهم، باش هكا الوليدات كيتشجعوا يشربوا الحليب ديالهم ولا العصير ولا اي حاجة درتيها ليهم، وفي نفس الوقت ما كيخويوش على حوايجهم لان فيهم داك ال paille وفيهم بزاف الالوان. كاين فاش تختاروا وما تديوش على داك الصباع اللي فيه الصباغه، حيت مشيت لواحد البلاصة ديال الماكياج وبديت كن tester الصباغه في صبعي. كاين هاد القريعات ديال الماء هادو 15 درهم. وكاين عاوتاني هذاك الموديل اخر ودايره عليهم هاد الشبيكه، هادو ب 19 درهم ديال الماء ولا ديال العصير، زويونين خاصة في الصيف كنحتاجو بحال هاد القريعات هكا. وكاين هذا على شكل vase ولا ديريه carafe نيت ب 17 درهم. كاين هاد القريعات ديال البلاستيك ب 10 دراهم وجايبينهم بزاف ديال الالوان، كاين فاش تختاروا هكا الخرجات كل واحد ياخذ قرعه الماء ديالو في يديه. هانتوما تشوفوا اللوان. الوان غزاله صراحة. كيف ما جابوا هاد ال glacier 199 درهم في الزرق ديال البحر ولا الخرجات. ومع هاد الحرارة كنلقاو هاد ال climatiseur او ال ventilateur 589 درهم. هذا كتنقليه من chambre ل chambre. وكاين هذا كذلك 219، هو شوية صغيور. نتمنى الا وصلتوا معايا حتى لهنا تابوناو معايا في la chaîne كتشجيع منكم، وكذلك ما تنساونيش بال partage وال like ديالكم. شكرا بزاف على المشاهدة، الله يخطيكم، وفرصه اخرى باذن الله.